بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني الأفاضل، إني أهنئ الشيخ وأخي في الله محي الدين محمد عوامة على أنه أسس هذه الحفلة، حفلة تقديم وسام الشيخ محمد قاسم النانوتوي رحمة الله عليه إلى فضيلة الشيخ محمود آفندي النقشبندي، وإنه يستحق ذلك أن يقدم إليه هذا الوسام للمماثلة بين شخصيتهما، فإن الشيخ محمد قاسم النانوتوي رحمة الله عليه هو مؤسس المدارس الإسلامية في القارة الهندية في بداية الأمر، وإن الشيخ محمود آفندي أطال الله عمره هو مؤسس المدارس الإسلامية في هذا الزمان في تركيا. ثم المماثلة بين شخصيتهما أن الشيخ محمد قاسم النانوتوي شخصيته كعالم وكمرشد وكمجاهد في سبيل الله لنشر الدعوة الإسلامية ولحفاظ دين الإسلام معروفة في الهند، خاصة سلوكه ومعرفته في سلاسل الصوفية في چشتية وقادرية ونقشبندية والسهروردية، لأن شيخه أجازه في 4 سلاسل، والشيخ محمود هو معروف في سلسلة النقشبندية، فهذه هي المماثلة أيضا بينهما قائمة. وإني أسأل الله تبارك وتعالى أن يطيل ظلال الشيخ ويعم إرشاده للمسلمين. ثم إن الشيخ محمد قاسم النانوتوي هو أسس جامعة دار العلوم ديوبند، وهذه الجامعة ما هي جامعة فقط للتعليم، إنما هي جامعة في الحقيقة حركة لتأسيس المدارس الإسلامية في هذا الزمان، فإنه أسس هذه الجامعة و4 مدارس أخرى في عصره، ولكنه هذه الجامعة أسست آلاف من المدارس الإسلامية في الهند وفي باكستان وفي بنغلاديش وفي أفغانستان وفي بورما، حتى في أفريقيا في غابات أفريقيا، وحتى في أوروبا، وحتى في نفس أمريكا. الآن الجامعات والمدارس الإسلامية منتشرة في العالم، والجامعة التي أسسها الشيخ النانوتوي هو أساس تلك الجامعات والمدارس الإسلامية التي هي تخدم الدين وتنشر الدعوة الإسلامية في الدنيا.
ولم تكن شخصيته فقط كشخصية معلم يعلم في مدرسة، لا، ولكن شخصيته في المدرسة كمعلم، وفي الخانقاه كمرشد، وفي ميدان الجهاد في سبيل الله كغاز في سبيل الله. وإني أظن أنها هي ميزة الشيخ وميزة تلاميذه إلى الآن، أنهم يجاهدون في سبيل الله ويعلمون في المدارس ويرشدون بهذه السلاسل الطيبة الأربعة التي ذكرتها أنا، فهم محسنون متصوفون وهم عالمون. وإلى الآن نشر الدعوة الإسلامية في العالم مرهونة بالمدارس وبهذه الجامعات. وإني ذهبت مرة إلى إنجلترا، وذهبت إلى جامعة أوكسفورد، وتلقيت هناك من بروفيسور دكتور فرحان. بينما جلست معه قال لي: هنا في لندن عقدت لجنة مؤتمرا حول مسألة فاندامنتاليزم، واجتمع فيها علماء من أمريكا ومن أوروبا. يقول: أنا أيضا حضرت فيه بعد سقوط روسيا، بعد دخول روسيا في ورطة أفغانستان وسقوط روسيا والاشتراكية. في هذا المؤتمر كل واحد يلقي خطابه، وكان يقول: فاندامنتاليزم أكبر خطر للعالم هذا الزمان بعد سقوط الاشتراكية. وأخيرا مساء اتخذوا قرارا وقالوا: إن أساس فاندامنتاليزم الآن في العالم هو الهند. وإني عندما خرجت من عنده بدأت أتفكر أي شيء في الهند يوجد، وأهل أمريكا والعلماء في أمريكا وفي أوروبا يشعرون الخطر من هذه الحركة. ما هو؟ قلت في نفسي أن الشيء الوحيد الذي أساسه في الهند وفرعه في جميع العالم والباطل يتنافس به هو المدارس الإسلامية. أساسها في الهند جامعة دار العلوم ديوبند، والذين تخرجوا من هذه الجامعة انتشروا في العالم كله، في الهند وفي باكستان، حتى في أستراليا، حتى في اليابان، حتى في أفريقيا وفي أوروبا وفي أمريكا، وأسسوا هناك المدارس الإسلامية. فالعالم المسيحي يتنافس بها ويشعر الخطر خطرا عظيما، وأساسه المدرسة التي أسسها العالم الرباني الشيخ محمد قاسم النانوتوي عليه رحمة الله. فإني أهنئ الشيخ على دعوتنا ودعوة العلماء من الهند ومن باكستان وجميع أنحاء العالم حول البحث عن شخصيته ولتقديم الوسام إلى الشيخ محمود. وكان الشيخ محمد قاسم النانوتوي
كان مجاهدا وقد حضر، وربما لا يعلم ذلك أحد، أنه في حرب بلقان عندما هجم روسيا على بلقان كان الشيخ محمد قاسم النانوتوي وأخوه ورفيقه وهو العالم الرباني الشيخ رشيد أحمد القنقوهي هما خرجا من الهند للاشتراك في حرب بلقان سنة 1249، ولكن في تلك الأيام ما كانت الطائرات ولم تكن البواخر، كانوا يسافرون بالسفن، فوصلوا في 4 شهور إلى مكة المكرمة، فما أن وصل هذا الركب إلى مكة المكرمة حتى بلغهم استيلاء روسيا على بلونا، فأصيبوا بصدمة وهم كبير ورجعوا إلى الهند بعد ذلك. فهذا يشعر بأنهم ما كانوا عالمين فقط، ما كانوا معلمين فقط، وما كانوا مرشدين فقط، ولكنهم كانوا مجاهدين أيضا لنشر الدعوة الإسلامية ولإبقاء الإسلام. وإني أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل هذا الجهد، وأن يطيل ظلال الشيخ محمود العافندي، وأبقاه الله تبارك وتعالى وأطال الله عمره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.